السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اش اخباركم؟ كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا في احسن الظروف وفي احسن الاحوال يا ربي. واللي ينجح مبروك النجاح، واللي عنده الدورة الاستدراكية الله يسهل عليه ويعاونه وينجح، واللي ما نجحش هذا العام عقبال العام الجاي ان شاء الله. ماشي نهاية العالم الا ما كتبش هذا العام يكون العام الجاي ان شاء الله. الله ينجح وليدات المسلمين الجميع، وينجح كل واحد في حياته، كل حاجة متمناها في حياته يا رب. هنا عندي واحد الكيك ديال مول العجيب اللي تيجي رائع، تيجي رائع بمعنى الكلمة، تيجي غزال واقتصادي وديال تحمير الوجه. الا عندك الضياف ولا عندك شي حاجة اولا غتدي في يدك لشي حد ولا هذا تيحمر الوجه. انا اكثر كنشتو كنت ندير داك المول العادي، داك اللي عنده الهلوس حفر، يعني العادي داك اللي داير. اكثر انا تيعجبني هذاك. هذا تديرو خاصك ضروري شي حال بحال هكا la ganache ديال الشكلاط اولا الكراميل اولا هكا، ضروري باش يجي زوين. ولكن انا عندي ال moule كبير ديال تحمير الوجه، كتشوفو كبير. هنا درت الشوكولا وعاود زدت لان جاتني ديك هذا الوسط ديالو ما عمرش، هنا جا طالع بزاف ما شاء الله. هنا العجين عادي، عندنا درت هاد 4 ديال البيضات، عندي كاس ديال السنيده، كاس ديال السكر، يعني كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الزيت، يعني الكيك عادي صافي. هنا درت ال vanille، درتو غير في الطراب، يعني غير في هذا ديال الكاس ديال العصير صافي. وخويت هنا غنضيف الدقيق، يعني كيك عادي صافي. هنا خلطتو، ضفت 3 ديال الخمارات، دهنت ال moule. دخلت ال moule ديالي للفرن. وهنا مشيت ندير واحد الشيبس اللي تتجي رائعة واقتصادية. حنا تناخذ غير واحد الباكيه ولا هذا اولا داك الكاس، هذا تاخدي بالثمن. هنا واحد 2 ديال البطاطس، كتعرفوا البطاطا دابا راه رخيصة، اللي تنبشرها بديك هذا المبشره ديال البطاطا. هنا راني سلقتها واحد شوية، يعني واحد 3 دقائق ولا ما كاملاش، وخويتها يعني صفيتها مزيان، درت لها مليحة، سخنت الزيت مزيان، وغادي نقلي شوية بشوية. تجي مقرمشه، تجي رائعة، ولو تبقى اسبوع ما تتخسرش. انا هاد الايام كلها تبليت بها تنديرها، تتعجبني بزاف. هكا تتفرج ولا جالسة في العشية في الليل هكا هذا تتعجبني. يا هذه المبشره اللي درت بها، بشرت بها بطاطا. الا جربتوها غتولي مدمنين عليها بحالي. انا الا مشيت تدرت الحاجة تنبقى عليها، نبقى عليها تطلع لي في الراس، عاد تنشوف حاجة اخرى. لكن تجي فيها تجي غزاله وزوينه، وتنعرفوا فيها هو حافظه ولا حتى حاجة. اللي عنده وليدات صغار، اللي عنده تتعجب الكبار والصغار، الصراحة هادي تنديرها، تنجلس في الليل تنكون تنتفرج ولا هذا، ما تنحسش براسي، تنلقى راسي سيد ديك الشبانه اللي حاطه. تجي زوينة ملحة، ولا تيبغي الحار تنضيف لها الحار، تجي غزاله. واحد العطريه عندي هذيك تتكون، يعني حتى اللي ما عندوش يدير غير السودانية ودير مليحة. وهذا هذه ما طلبها من موقع يعني هاد العطريه ديال هاد الشيبس هادي تجي غزاله. حتى اللي ما بغاش يدير ديك يعني الحار ولا دير غير مليحة راه تجي زوينة. اولا الثوم بودره، هي هذه العطريه اللي قلت لكم، هذه راه طالبينها من موقع، حارة وحامضه في نفس الوقت، يعني ملحة وحامضه وحاره، في واحد يعني عطريه مخلطه، تجي لذيذة لذيذة بزاف. اولا ممكن ناخذ غير العطريه ديال الحوت ولا ديال هذا، تكون فيها حارة وحامضه، هذا هي تقدروا ديروها لها. بلاصة بحال هادي زوينة هذا زوينة للشيبس. حطيتها في هاد العلبة هادي راه تتقدكم واخا تبقى حتى اسبوع فرشه كلينيكس وتندير لها في هاد العلبة هادي تتبقى ما تبقى هي ما تجيش فيها لا يدام لا والو، ما تتلواش، تبقى مقرمشه كما هي. هنا الكيك بعد ما جبدته من الفرن كتشوفوه جا مذهب، تيجي طالع تيجي غزال، وال moule اللي عندي كبير. هنا الكيك بعد ما درتو حتى برد، درتو الشوكولا، درتو يعني غير في الثلاجة عادي تبرد مزيان، عاد درتو من فوق الفوتين. وغندير الفواكه المعسله، عندي الفواكه، عندي ال mangue، عندي الكيوي، عندي الزنجبيل معسلين، هما اللي قطعت الطريفات ودرتهم من الفوق، وزوقت بريدات هكا تيجي غزال، تيجي هاد الكيك رائع، وكل ما بقى في هذا تيبقى عاد مزيان. حتى 3 ايام ولا 4 ايام ما تيقعدو حتى حاجة. هادو هما الفواكه المعسلين اللي كنت درتهم من الفوق. كنتمنى الفيديو ديال اليوم كان نال الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش حبايبي اللي اول مرة يشوف قناتي فضلا وليس امرا اشتراك، تفعيل زر توصلكم كل جديد، و like بصمة ديالكم. شكرا لكم، على اللقاء.